مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نقدم لكم أحد الأسماء العربية الجميلة والمميزة التي يحبها العديد من الأهالي وبخاصة في المغرب العربي، وذلك بسبب معانيه الراقية والرفيعة. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم مليكة. مليكة اسم علم مؤنث من أصل عربي، مذكرها مليك، وهو صفات مشبهة تدل على الثبوت من الفعل ملك يملك ويملك ملكا، فهو مالك ومليك، وهي مالكة ومليكة. يقال ملك الشيء أي احتواه وقدر على التصرف به، ويقال ملك على القوم أي استولى عليهم، والملكة هي الملكة صاحبة الأمر والسلطة. المالكة من تملك حريتها في حق التصرف في أمورها وممتلكاتها، التامة الخلق ومن ينظر إليها على أنها أجمل امرأة. وأما مليكة بضم الميم فهي الصحيفة. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة مشفقة على الضعفاء وعلى من يحتاجها، وتحب التطوع لمساعدة الغير، لبقة في حديثها وتجيد التعبير عن نفسها وبأفكارها بكل جراءة، لديها حاسة للتنبؤ الدقيق وفراستها لا تكاد تخيب، تتصف بالتأني والتمهل في اتخاذ قراراتها، تحب أسرتها وأولادها أكثر من أي شيء، مرحة ومحبوبة وتحب الحياة وتبني صداقات كثيرة. وهذه بعض الأبيات الشعرية: في عيون ملكة يسكن السحر، تأسر قلبي بابتسامة تنثر، أي شعور هذا يتغمرني ويغمر، هي لهفة القلب وحب لا ينضب، أحبك كما لو كان الحب قصيدة، فيه أنت الحلم الذي لطالما تمنيته. مليكة أنت حروف الشعر الجميل، وكلمات فيه تنبض بحب واشتياق، فلنبني قصتنا بأحرف من الحب لنمضي معا في طريق الأمل. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم مليكة؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك، ولا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.